على بالك حنا le jour même نفطروا على 11، وباش en même temps خالف في petite réunion يعطينا l'équipe. حبي ولا تكرهي جميع مدرب كي يعول يلعب des joueurs، كاين اللي يحكمهم en aparté. قال هاي l'équipe اللي راح يلعبوا، parce que علاه il les prépare من قبل، c'est tout à fait normal. انا كمدرب نديرها، كاين بعض اللاعبين اللي نقول له اسمع، surtout ولا كان احتياطي نحكمو ن préparer، نقول له غدوه نتكل عليك وكذا، ça c'est normal، ما فيهاش. ماشي قال واحد يعرف l'équipe ولا ما يعرف. من بعد علي بن شيخ قال لي انا كون نعرف روحي ماشي في ال banc de touche ولا غير نصوم، قلت له غير صوم. وصامو parce que علاه ناض صا على بالو باللي ما n'est pas parmi الاخر، راح صام هو وكويسي. وحنا تحبي ولا تكرهي مسلمين و algériens، هما قال كاين زوج صايمين. يدعونا شويه. إيه.